الفيديو اللي درتي البارح والضجه اللي وقعات وهذا، تواصل معك بطبيعة الحال وتواصل مع العائلة ديالك. تواصل معايا. بعد اول حاجة يعني بغاني باش نسكت على الموضوع ونطفي هاد الموجه هادي. حاول يبرر علاش دار هاد الشيء. فما عطيتوش صراحة فرصة. انا شنو التبرير؟ شنو قال لك؟ الا ممكن الحبيبة ديالي تقولي لنا بالضبط les détails ديال les messages اللي وصلوك من عنده. Les détails كان كيهضر يعني شي شوية ما كيفرش لينا، عارفني ممكن نصور ونصيفط لكم، وفعلا انا صورت وصيفط لكم. فكيبرر قال لي ما تسرعيش راكي غادي تندمي، شوفي حنا راه ماشي ديال الشوهه، راه غادي نشرح لك شنو كاين، راه غادي نشرح لك، غير عطيني وقت. يعني هادشي اللي كان زعما هادشي اللي كان قال لي. موراها صيفط الوالد ديالي audio، قال له ضروري نجلس معاك ونشرح لك زعما نفهمك. من بعد رجع صونع الوالد ديالي، قال له ضروري، قال له في اقرب وقت بغيت نجلس معاك ونشرح لك شنو واقع وعلاش درت هذا الشيء. الوالد ديالي ما عطاش فرصة، قطع لي، قال له بيناتنا المحكمة صافي، قال له انا حاجة واحدة كنعرف بنتي تطلق. فهاد الشيء اللي كاين. انا صيفط خليت له message واحد، قلت له شوف انا اعتبرتك درتي ديك العملية فعلا فيك ال cancer ودرتيها ومتي وخديت عزاتك صافي، هادشي اللي كاين. يعني بالنسبة لك انت اليوم هو واحد الشخص اللي مات في حياتك، لان التصرف اللي دار لك. انا البارح اعتبرته، انا منين شفته في العرس اعتبرته مات، اعتبرت فعلا راه فيه ال cancer وفعلا دار العملية وراه مات في العملية صافي. نعم.